كان يا مكان في دار صغيرة مليانة دفء وحب، تعيش أم سيسي وصغارها، وعايش معاهم زادة فليس فار صغير مزيان يلبس شورت أزرق ويضحك ديما. فليس كان ذكي يحب يلعب أما شوية مشاغب، يمشي لهنا يطلع لهنا ويقول أنا فليس أسرع واحد في الدار. نهار من نهارات أمي سيسي حطت جبن فوق الطاولة وقالت راهو جبن للصغار حد ما يمسو، أما فليس ما صبرش طلع فوق الطاولة كلا شوية جبن وكل مرة يضحك ويقولها ما شافني حد. فجأة أكد جبن طاح على القاعة. دخلت أمي سيسي شافت جبن وشافت فليس ما عيطتش عليه، قربت وقالت له بصوت هادي يا فليس الغلط مش باهي لازمك تسمع الكلام. فليس حشم وهبط راسه. فليل فليس ندم وقال يا ريتني سمعت كلام أمي سيسي. فجأة ضوء عجيب شعل في الغرفة. فليس حس روحه يكبر وذانه طويل وصوته يتبدل ولا كدايس. فليس مشى يشوف روحه في المراية، مياو انا كدايس. جرب يمشي جرب يماوي اما قلبه يقعد قلب فليس الطيب. دخل امي سيسي قالت له بابتسامة شنو الحكاية كدايس جديد في دارنا؟ فليس مو مو وقال انا فليس تعلمت الدرس. من نهارها فليس ولا كدايس ولا يسمع الكلام، يعاون الصغار يرجع لعب لبلاصتها. امي سيسي قالت له كل قلب يكون باهي كل شيء يتبدل للأحسن. في الصباح رجع فليس كيف ما كان فار صغير اما هالمرة مؤدب وذكي. ضحك وقال حتى كنا نولي كديس المهم نكون نسمع الكلام. امي سيسي حضنته وقالت له برافو عليك يا فليس، والدار ترجع مليانة ضحكة وحب وينعسوا الصغار الكل متمانين خاطر امي سيسي ديما تعلم بالحب مش بالصوت العالي. العبرة من الحكاية لازمنا نسمعوا الكلام، الغلط يتصلح والقلب الطيب يخلي الواحد يتبدل الأحسن. وهكا يا صغاري فما فليس اللي الكلام المسموع ديما يحمينا. وتوا نطفي بالضوء سكروا عينينا ونحلموا بأحلى أحلام. تصبحون على خير ونشوفكم في حكاية جديدة مع أمي سيسي.